عضو حركة العمل الشعبي النائب السابق الدكتور خالد شخير، راح نستوضح منه بعض الأمور. وأبو بدر صبحك الله بالخير. صبحك الله بالخير محمد، حياك الله. أبو بدر، بيان هو الأول من نوعه لحركة العمل الشعبي بعد أن تحولت إلى حركة ولم تعد كتلة. توقيت هذا البيان كيف يقيمه خالد شخير المطيري وهو أحد أعضاء الحركة؟ نعم، أمسي عليك بالخير وأمسي على ضيفك الكريم أبو حامد. هذا البيان جاء توقيته مع إعلان كتلة العمل الشعبي تحولها من كتلة إلى حركة، وهذا البيان جاء للتأكيد على مواقف الحركة السابقة، وهو التأكيد على ما تضمنته البيانات الأغلبية السابقة من التمسك بمبادئ وأسس أصبحت ثابتة لدى الحركة، وهي الحكومة المنتخبة ووقف الملاحقات السياسية للنواب والشباب والمغردين والقوى السياسية. نعم. انتهاء بإسقاط مرسوم الصوت الواحد والعودة إلى إرادة الأمة الحقيقية، وهو قانون الانتخاب السابق رقم 42 على 2006 الذي أقر مجلس الأمة في قاعة عبد الله السالم بالتوافق مع الحكومة نفسها. نعم. دكتور تفضل. هذا البيان جاء للتأكيد على مواقف كتلة العمل الشعبي التي تحولت إلى حركة، وتأكيد على مواقفها السابقة. نعم. دكتور خالد، اليوم وأنا تابع تويتر ربما شاهدت أنت بعض التغريدات قبل شوي، الكثيرون يسألون الوصول إلى حكومة منتخبة بأي آليات، كان يعني لديهم بعض الاستفسارات في هذا الإطار. كيف ترد وأنت أحد أعضاء الحركة دكتور خالد؟ احنا ذكرنا أن هذا الأمر يتم عبر الانتقال للنظام البرلماني المتكامل الذي يشمل إشهار الهيئات السياسية والتعددية السياسية والقوائم النسبية وتداول الديمقراطي للسلطة، بحيث تكون الحكومة نتاج انتخابات حرة ونزيهة. أخوي سعد، أنا بس أحب أوضح نقطة مهمة للمشاهدين، أن المادة 56 ما حددت من يكون رئيس مجلس الوزراء. نعم، هو حق أصيل لصاحب السمو، ولكن هناك 4 خيارات لأمراء الكويت المتعاقبين: إما يختار شيخ من ذرية مبارك، أو يختار شيخ ليس من ذرية مبارك الصباح، أو عضو مجلس الأمة، أو أحد أفراد الشعب ما يكون عضو مجلس الأمة. هذه الخيارات ال4 متاحة لأمراء الكويت، لكن لم يتم تفعيل إلا أن يكون رئيس وزراء من ذرية مبارك. طبعا المادة 56 ما نصت على هذا الأمر، لذلك نحن نطالب الآن أن يكون هناك رئيس اختيار رئيس وزراء من البرلمان عضو مجلس الأمة، يكون هذا الرئيس المنتخب يتم تعزيز حق انتخاب رئيس وزراء بشكل مباشر. نعم. وهذا الأمر يتم من خلال تعديل الدستور. نعم. دكتور خالد، باختصار سؤال أخير، ماذا عن الحوار؟ يعني البيان اليوم تضمن الحوار، ماذا عن الحوار دكتور خالد؟ حركة العمل الشعبي يعني ترفض رفضا مطلقا، يعني ان يكون هناك حوار مع السلطة بأي شكل من الأشكال. عدا السلطة، يعني لا نتكلم عن السلطة، الحوار بمجمله يعني مع أطراف أخرى، مع مكونات سياسية. مع منو بالضبط يعني الحوار؟ مع السلطة؟ لا، مع مثلا مكونات سياسية، مع تيارات سياسية، مع شخصيات. هذا الأمر تم. يعني احنا اليوم ما نريد أن نكرر الأمور ولا نعيد يعني ما تكلمنا عنه في السابق. الأغلبية اجتمعت في السابق وأقرت ودعت جميع الكتل والتيارات السياسية والشخصيات في ديوان البراك للاتفاق على الحوار والاتفاق على نقاط مهمة جدا. نتج عن هذا الاجتماع اللي حصل في ديوان النائب السابق مسلم البراك الاتفاق على الحكومة المنتخبة ووقف الملاحقات السياسية وإسقاط مرسوم الصوت الواحد. أخوي سعد، اليوم الشعب الكويتي يعتقد إن كان هناك حوار فالكل يتفق على هذه الأمور، فإحنا يعني حوار على ماذا؟ يعني المطالب واضحة. إحنا هذا الحوار تم الدعوة له من قبل الأغلبية في ديوان مسلم البراك، اتفق المجتمعون. يعني إحنا اليوم حتى نطرح مبادرة ندعو للناس للحوار، وهذا الأمر حصل في ديوان مسلم البراك. نعم. دعينا الكل، التيارات السياسية، الكتل، الشخصيات العامة، وحصل اجتماع في ديوان البراك. تلا هذا الاجتماع اجتماعات متلاحقة، صار فيها حوار، صار فيها
تبادل الآراء، اتفقوا المجتمعين على النقاط الثلاثة. فلذلك أنا أعتقد أن مرحلة الحوار مرحلة يعني طفناها بخطوات. نحن الآن في وضع آليات لتحقيق المطالب اللي تم الاتفاق عليها. نعم واضح دكتور خالد، بس عندي ضيفنا عبد العزيز ابو حيمد اذا لك مداخله تعقيب. ما عندك. اذا مشكور دكتور خالد على هذه الايضاحات، مشكور على هذا التوضيح، وتصبح على خير ابو بدر.